راح اوريك شلون تتحكم باجهزه عيالك. قريبا داشين على اجازه الصيف، ليل نهار راح يجابلون الايفون والايباد. بوريك شلون تضيف حساباتهم عندك على جهازك وتتحكم بكل شيء بدق التفاصيل. الفكرة ان على جهازك تدخل على الاعدادات، بعدين فوق تضغط على صورتك او حسابك، بعدها راح تشوف مكتوب عندك family، اضغط عليها. هني راح تشوف حسابات عيالك بعد ما تضيفهم. فوق بالزاوية راح تشوف علامة الزائد، اضغط عليها. الحين اتبع الخطوات، الموضوع جدا سهل، راح تقدر تضيف حسابات عيالك واحد واحد. بعدها راح تقدر فعليا تتحكم بجهاز الطفل عندك. مجرد ما تضغط على حسابه راح تشوف عندك screen time، اضغط عليها. راح تحدد العمر ونوع المحتوى اللي يظهر له، وتشغل ميزة screen distance. هذه الميزة تحميه انه هو ما يقرب الشاشة من عيونه وايد. والاهم تحدد الوقت اللي ما يستخدم فيه التليفون، كذلك اقصى مده يستخدم فيها اي تطبيق انت تحدده، فمثلا ما يستخدم الانستغرام اكثر من ساعة باليوم. وبالاخر تحط password على هالامر، فما راح يقدر يغير هالاعدادات على جهازه، وبس انت اللي تقدر تغيرها.